ولك فاضل، تعال تعال. اخويا، شنو هالقصه؟ الدنيا عينك على البيت، بس يجي ابوي يقول له رايح المشكله. من عقاله مبين حالك. شب شب، لازم عالي عدل. ايه، روح عدل عدل، روح المشاكل، روح. وين راح الملابس؟ ولك ضيل. ها ابويا. ملابس وين راحت؟ هذا شيخ حساني. ولك ما عندنا شيخ حساني، يا شيخ حساني. شيخ ابنك حساني. ابني حساني؟ اي. وين راح؟ راح يحل مشكله. ورايح المشكله؟ اي. الصخم وهيك. يا ابويا، الله جابك. مساك ابويا، ركضوا وراي 10 زلم. وين كنت ولك؟ ابويا تعبان مستوى حال مشكله، ادخل جوا، خليني اسولف لك من هذا ولا طيح حظك. اقعد ابويا اقعد، لا تعصب، اقعد. لا لا، علي ما متعصب، ابوي ما قلت لي هاي الطلبه مال زعاطيط مال كبار. ما زعطت، مال كبار علي. ابوي، هسه احنا بنحل مشاكل الكبار، يعطونا فلوس، ايش يطلب؟ طوني نسلت ابو جنه انه بروان وهاي. إيه؟ بس انا ما ناسي هذا فاري، بس ابوي هذا مو استغلال، اتفق فيها مع الكارتون، طوني نسلتين. ابوي حقهم يستغلونك، شافوك زعطوط، امشي امشي امشي، لا سركال ولا شيء، امشي. هذا الفوريو غير صالح للاطفال، غير صالح للحوامل، وبيه 15 تاهو، وبيه 250 ايفون، واذا طلع لك حرف الزاي يعني زواجك على ابو جنه، وهسه بيه خلى فلوس من ال 25000 لل 20 مليون، وهذن نسلت ابو جنه هم كلش حلوه وبيها جوائز سيارات.